السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باقين في السلسلة اللي متعلقة بلا بلانيفيكاسيون اي لوردونونسمون، ومن خلاله اللي كنشوفوا مجموعة من لي زوتي اللي كنستعملو ملي كنبغيو نديرو الجيستيون دو بروجي او لا البلانيفيكاسيون دي بروجي. دونك بالنسبة لهذا الفيديو هذا غادي نزيدو غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس كوريجي اللي متعلق بدياغرام دو بيرت، وكنا شفنا في لا فيديو السابق هاد ليكزيرسيس هذا اللي كيبان عندنا دابا. لكن في هاد لا فيديو هذا غادي نخدمو هاد ليكزيرسيس هذا اللي هو عباره على اكزامان. دونك في لي زيكزامان ديالكم بالنسبه لهاد لا بارتي هادي ديال الجيستيون دو بروجي او لا البلانيفيكاسيون دو بروجي كيتعطاوكم لي زيكزيرسيس في لي زيكزامان ديالكم على هاد الشكل هذا. دونك اولا كيقول لك تراسي لو دياغرام بيرت دو بروجي، هذا هو يعني لا كيسيون الاولى اللي كتكون. من بعد كيقول لك انديكي لي دات او بلوتو وكذلك لي دات او بلو تار بالنسبه لكل طاش. من بعد كيجي في لا كيسيون الثالث كيطلب منك انك تحدد اشنا هو لو طون مينيموم ديال البروجي، يعني هذا البروجي هذا شحال هي المده اللي غادي يستغرق لينا يعني باش نكملوه. حيت قلنا كل بروجي كيحددوه مجموعه من المعايير، كيحددوا كاول حاجه يعني واحد النقطه ديال البدايه ونقطه ديال النهايه اللي كتمثل لينا لا ديوري، وكذلك لي ريسورس اللي كنستعملوا ولي ريسورس بمختلف الانواع ديالهم، سواء لي ريسورس تكنيك ولي ريسورس هيومان. من بعد في لا كيستيون الرابع كيقول لك حدد ليا لي طاش كريتيك وكذلك لو شومان كريتيك. دونك بالنسبه لينا هاد الامور هادو هما اللي غادي نشوفوهم في هاد ليكزيرسيس هذا، لكن خاصك انك تحبس لا فيديو وتاخذ هاد ليكزيرسيس هذا وتخدمه بوحدك، ومن بعد يعني تشوف الكوريجي. دونك حبس لا فيديو وخدم ليكزيرسيس ديالك ومن بعد شوف لا كوريجي. دونك نتمنى انك تكون حبستي لا فيديو وخدمتي ليكزيرسيس ديالك باش باكا تبع معنا الكوريجي وتعرف راسك، يعني تيستي راسك وتشوف المستوى ديالك بالنسبه لهذا الامر هذا واش ضابطو ولا لا. وبالنسبه الى كان عندك مازال بعض المشاكل ممكن ترجع للسلسله من الاول، فمشينا اون ديتاي يعني ايتاب باغ ايتاب باش نضبطوا هذا الامر هذا. دونك اولا قلنا في ليكزامان ديالنا كيعطيونا لي طاش، كيعطيونا الكود ديالهم يعني ا بي سي اكسيتيرا، وهاد هادي يعني كتعني واحد لاطاش ممكن تكون اي سميه. دونك حنايا كناخذوها على شكل كود. من بعد كيعطيونا لا ديوري، قلنا لا ديوري على حسب البروجي، رد البال واش عاطينك لا ديوري يا اما كتكون ممكن تكون بالاشهر، ممكن تكون بلي سيمين يعني الاسابيع، ممكن تكون بالايام، تكون بالساعات، تكون بالدقائق، تكون بالثواني، تكون بالاجزاء من الثانيه. حيت بعض لي بروجي يعني واحد البروجي ممكن يستغرق بعض الثواني، يعني كما يعني بعض لي زوبيراسيون اللي كيداروا في الطب او لا في المجال ديال لانفورماتيك، يعني كتلقى واحد البروجي يعني واحد العمليه كتستغرق بضع ديال الثواني. دونك داك البروجي كيدوز من مجموعه ديال المراحل باش يتحقق. دونك كنشوفوا حنا دوك لي طاش اللي كيداروا في دوك الاجزاء من الثواني باش يتحقق عندنا داك البروجي. دونك لا ديوري كتختلف من بروجي لواحد اخر. من بعد كيكون عندنا لي طاش تي يعني لي طاش اونتيريور يعني لي طاش اللي سابقين. من بعد حنايا قلنا كنجبدوا لي طاش بوستيريور باش بهكا نسهلوا على راسنا ونتفاداو الاخطاء. دونك كيفاش كنجبدوا لي طاش بوستيريور؟ هما كيعطيونا دائما لي طاش اونتيريور. قلنا كنشوفوا هنايا كنقولوا لا ديوري ديالها هو 3، وهاد لاطاش ما سبقها حتى حاجه. من بعد شنو غادي يتبع؟ دونك انا باغي نعرف هاد لاطاش شنو غادي يجي من بعد منها. دونك كيفاش كنجي لهنايا لي طاش اونتيريور وكنشوف فين عندي هنايا فهاد لا بارتي هادي. دونك عندي عندي في بي وعندي في سي. دونك كتجي لهنايا كنقول كنكتب بي و سي، يعني غادي نقرا هاد السطر هذا. لا طاش لا ديوري ديالها 3 ما سبقها حتى حاجه وكتجي من بعد منها بي و سي. كنمشي لبي لا طاش بي، كنقلب هنايا فين عندي بي، عندي في دي وعندي في او. دونك كتجي لهنايا دي او. كنمشي للسي كنشوف فين عندي هنايا سي، عندي في اف كنكتب اف هنايا. من بعد دي كنقلب فين عندي دي هنايا، دونك عندي في اف غادي نجي غنكتب اف هنايا. كنمشي لاطاش او فين عندي فقط في الجي، غادي نجي ونكتب جي. اف فين عندي كنقلب عندي في الجي كنكتب جي. جي فين عندي كنقلب، دونك
ما عنديش، يعني هاد الجي هادي ما من بعد منها حتى حاجه، يعني كنقول بانه جي سبقها او و اف وما تابعها حتى حاجه. دونك هذا هو يعني كيفاش كنقرا هاد اللين هذا. اش ما سبقها حتى حاجه، دونك اش ما سبقها حتى حاجه، وعندي اش عندي في اي وعندي في جي، دونك غادي نكتب هنايا اي و جي، اي و جي يعني اش ما سبقها حتى حاجه ومن بعد منها كتجي اي و جي. اي سبقها اش وغادي نقلب هنايا فين عندي اي، اي عندي هنايا في اف وعندي كذلك في كا، دونك غادي نكتب كا او اف. دونك هنايا انني نسيت، يعني ملي كنت كنقاد ليكزارسيس نسيت اف، دونك هنايا عفوا اي هي هادي عندي في اف وعندي كذلك في كا، دونك اف نسيتها هنايا. دونك في ليكزام حاولوا انكم تردوا البال، سبحان الله كلشي راه كيخطئ وكلشي كينسى، ولكن نتوما في ليزيكزامان ديالكم حاولوا ما تخطئوش. نكملوا. دونك جي قلنا فين عندنا هنايا، عندنا جي عندنا في ال، دونك غادي نكتبوا ال. عندنا كا فين عندنا هنايا عندنا في ال، دونك غنكتبوا ال وغادي نجيو ل فين عندنا هنايا ما عندناش، دونك غادي نديرو تيغي. دونك شنو كيعني هذا؟ انه ال سبقها كا و جي وما تبعها حتى حاجه. دونك حتى لهنايا كما قلنا حاول انك تحبس لا فيديو ويعني وتيستي راسك، يعني تخدم هذا تاخذه كشكل اكزامان، وفي لا بلوبار راه هذا الشكل هذا هو اللي غادي تعطاكم في لي زيكزامان ديالكم اولا بهذا المستوى هذا. دونك حبس لا فيديو وخدم ليكزارسيس ديالك على شكل اكزامان ومن بعد يعني تبع معنا الكوريجي. اذا نكملوا. غادي يكون عندنا الكوريجي على هذا الشكل هذا، يعني على هذا الشكل، وغادي نمشيو دابا ايطاب باغ ايطاب باش نشوفوا واش هذا الطابلو ديالنا هو اللي قدينا على الشكل ديال دياغرام دو بيرت. دونك قلنا لا طاش ا لا ديوري ديالها 3 وما سابقها حتى حاجه ومن بعد منها بي او سي. ها هي لا طاش ا ما سابقها حتى حاجه، ولا طاش ا كيجي من بعد منها بي وكيجي من بعد منها سي. مزيان. من بعد يعني هنايا راه غادي تكونوا كتبتوا اون فوا كتكتب لاطاش راه كتكتب لا ديوري ديالها لا ديوري ديالها هي 3، ومن بعد ملي كتبتي يعني بي او سي جيتي لبي هنايا لقيتي واحد هي بي واحد، ملي كتبتي سي لا ديوري ديالها هو 5 يعني كتبتي هنايا 5. دونك انا كنهضر معاك على انه يعني حبستي لا فيديو خدمتي ليكزيرسيس ديالك. نمشيو لبي. بي قلنا سابقها ا ومن بعد منها دي او. دونك بي سابقها ا، ها هي بي سابقها ا، وشنو كيجي من بعد بي؟ كيجي او و دي. دونك ها هي بي سابقها ا ومن بعد منها دي او. سي سابقها ا ومن بعد منها اف. دونك سي سابقها ا ومن بعد منها شنو كيجي؟ اف مباشره، راه ما كتجيش من بعد منها هاد لاطاش هذا حيت هاد لافليش هذا طالع. دونك ردوا البال لهنايا لهاد لاطاش فيكتيف كنا هضرنا عليها في واحد لا فيديو سابق. دونك قلنا سي من قبل منها سابقها ا ومن بعد منها اف، هي هذه سي سابقها ا ومن بعد منها اف. دي سابقها بي ومن بعد منها اف. دونك دي فين هي دي؟ دي هي هذه، دي سابقها بي، دي هي هذه سابقها بي ومن بعد منها شنو كيجي؟ يعني كنتبعوا هذا السهم هذا من بعد منها اف. دونك دي سابقها بي ومن بعد منها اف. دونك دي سابقها بي ومن بعد منها اف. او سابقها بي ومن بعد منها جي. او هي هذه سابقها بي ومن بعد منها شنو كيجي؟ كيجي جي. دونك هذه هي او. من بعد عندنا اف. اف شنو سابقها؟ سابقها سي و اي و دي. دونك اف هي هذه سابقها، نرجعوا مع السهم هذا هو سابقها دي وسابقها سي وشنو سابقها اي. غنجيو مع السهم هذا حيت هاد السهم هذا راه فقط طاش فيكتيف، دونك كنجيو معاه واللي قلنا لا ديوري ديالو كتكون هي 0. دونك اف سابقها دي وسابقها سي وسابقها اي. دونك ها هي اف سابقها سي وسابقها اي وسابقها دي ومن بعد منها كتجي جي. دونك اف هي هذه من بعد منها جي. مزيان. من بعد عندنا جي سابقها او و اف. دونك هي هذه عندنا جي سابقها او و اف وما كتجي حتى حاجه من بعد منها. دونك هي هذه يعني ما كتجي حتى حاجه من بعد منها، يعني سابقها فقط او و اف.
سابقها او اف، هي هذه لاطاش ديالنا. من بعد عندنا اش قالوا لينا ما سابقها حتى حاجه، ومن بعد كيجي من بعد منها اي و جي. دونك اش هي هذه ما سابقها حتى حاجه، ومن بعد منها كيجي اي لاطاش اي ولاطاش جي، هي هذه لاطاش اي ولاطاش جي. من بعد عندنا لاطاش اي. لاطاش اي قالوا لينا سابقها اش ومن بعد منها كا. دونك لاطاش اي هي هذه سابقها اش ومن بعد منها شنو كيجي كا. دونك هنايا هي اي سابقها اش ومن بعد منها كيجي كا. دونك هنايا واحد الفكره اللي هي بسيطه، يعني اللي كيجي هذا الامر هذا صعيب. تخيل انه هاد الدياغرام هذا دو بيرت، انه هاد لي طاش هادو بحال شي قادوس ديال الماء، ياك قادوس ديال الماء، وهادو دوك الروغارات، يعني بحال الروغارات اللي كيكونوا يعني في اللي كندوزو في لاسينيسمون في الدار اولا اللي كيكونوا في الطريق. دونك هاد القادوس هذا مثلا نفترضوا حنايا على هاد الشكل هذا، جايب الماء من هنايا كيخوي الماء في هاد الروغار ومن بعد كيدوز لهنايا. دونك بهكا باش هذه كفكره نبسطها انكم باش تفهموا. وبالنسبه للناس يعني اللي كيديروا الباتيمون لا يعني الدومين ديال البي تي بي عامه غيكونوا فاهمين هذا الامر هادو، هما اللي بزاف يعني كيخدموا بهاد لي بلانينغ هادو. ولكن بالنسبه لينا حنا يعني الناس اللي ديال ليكونومي كذلك يعني نوضحوا هذا الامر هذا. دونك نكملوا، وصلنا قلنا اي. من بعد عندنا جي سابقها اش ومن بعد منها ال. دونك هي لاطاش ديالنا سابقها اش ومن بعد كتجي من بعد منها ال. دونك هي هذه من بعد منها ال وقبل منها اش. من بعد عندنا لاطاش كا. لاطاش كا سابقها اي ومن بعد منها ال. دونك لاطاش كا هي هذه شنو سابقها اي هي هذه ومن بعد منها شنو كيجي ال. ها لاطاش ديالنا كا سابقها اي ومن بعد منها كيجي ال. لاطاش ال سابقها كا و جي وما كتجي حتى حاجه من بعد منها. دونك ال هي هذه شنو سابقها لاطاش كا و لاطاش جي وما كتبعها حتى شي حاجه حتى لهنايا. مزيان. دابا شنو كيقولوا لينا اننا نقادو لي دات او بليتو و لي دات او بليتار. دونك كيفاش كنديرو؟ يعني كنطلقوا حنايا دائما ملي كنرسموا هذا الامر هذا كنكتبوا هنايا صفر، هادو هما لي دات او بليتو. هنايا كنديروا صفر، هاد الصفر هذا وكنزيدوه لا دات لا ديوغي ديال لاطاش. دونك صفر زائد 3 كيعطينا 3. مزيان. هنا كنديروا 3 زائد 1 غادي تعطينا 4. مزيان. من بعد بحال مثلا هنايا باش نكتب هذا الامر هذا كان خاصني نشوف اشنا هي اكبر قيمه. دونك كندير 3 زائد 5 كتعطيني 8. هنايا كنلقى 4 زائد 6 هي 10. ومن بعد غادي خاصني نحسب من هنا. دونك هادي ما خصنيش نديرها تنحسب جميع لي فليش اللي جاوني هنايا شنو هما اللي غادي يعطيني اكبر قيمه هي اللي غادي نكتب. دونك خاصني نرجع. دونك حسبنا هنايا شفنا كيفاش. دونك غادي نرجعوا عاوتاني لهنايا. دونك عندي 0 زائد 5 غادي تعطينا هاد 5 هادي. من بعد 5 زائد 8 غادي تعطيني 13. 13 زائد 0 غادي تعطيني 13. دونك بما انه 13 هي اللي كبيره، 13 زائد 0 13، لانه هنايا 4 زائد 6 10 و3 زائد 5 عطاتني 8. دونك غادي ناخذ اكبر وحده. دونك قلنا فاش كنكونوا غاديين كناخذوا اكبر قيمه بالنسبه لي دات او بليتو، وفاش كنكونوا راجعين وكنحسبوا لي دات او بليتار كناخذوا الصغيره. دونك وصلنا دابا هنايا. من بعد بحال هنايا عاوتاني عندي جوج ديال لي فليش. دونك غادي ندير 4 زائد 4 غادي تعطيني 8، وهنايا عندي 13 زائد 2 غتعطيني 15. دونك خديت القيمه الكبيره درت 15. مزيان. نرجعوا لهنايا. دونك عاوتاني هنايا عندي جوج ديال لي فليش. دونك كيفاش غادي ندير؟ 5 زائد 2 هي 7، ولكن هنايا عندي 13 زائد 3 هي 16. دونك كناخذ اكبر قيمه. مزيان. من بعد باش نحسب هادي خاصني نرجع نشوف هاد لي فليش هادو شكون فيهم اللي كيجيب ليا اكبر قيمه. دونك 15 زائد 9 هي 24 و 16 زائد 7 23.
دونك 16 زائد 7 23، 15 زائد 9 24. دونك كناخدو اكبر قيمه. مزيان، دابا شفنا حسبنا لي دات او بلوتو، قاديناهم كلهم، مشينا ايطاب باغ ايطاب. دابا خاصنا نقادو لي دات او بلوتار. دونك شنو كنديرو؟ هاد 24 كنعاودو نكتبوها هنايا، هي 24 وكنقصو 24 ناقص 7 غادي تعطيني هي 17. من بعد هنايا غادي ندير 24 ناقص 9 غادي تعطيني هي 15. دونك قلنا 15 ناقص 2 غادي تعطيني 13. هنا 13 ناقص 6 غادي تعطيني 7، و 15 ناقص 4 غادي تعطيني 11. نورمالمون يعني هنايا خطا بالنسبه للناس اللي داروا هذا ليكزيرسيس هذا، لانه هذا ليكزيرسيس خديته من يعني خديته هكا بالكوريجي، ماشي انا اللي درت هذا الكوريجي هذا. دونك هنايا عندهم واحد لافوت. دونك عندنا هنايا 13 ناقص 6 غادي تعطينا 7، وحنا فاش كنكونوا راجعين راه كناخذوا اقل قيمه. دونك هنايا هما خداو اكبر قيمه، دونك هنايا نورمالمون خاص تكون 7 ماشي 11. دونك هذا فوت عندهم. نكملوا، ولكن ما غيأثرش علينا في هذه الحاله هذا، لانه غادي نشوفوا الشومان كريتيك ما يعني ما متعلقش بهاد لاطاش هذه. اذا نشوفوا بلاصه اخرى. دونك 13 دونك بالنسبه لهم هنايا يعني كانوا خاطئين. نورمالمون غادي تكون 7 و7 ناقص 1 غادي تكون هي 6. دونك نورمالمون خاص تكون 6 هنايا، وهنايا داروا 13 ناقص 5 هي 8 وخداوها 8. دونك يعني فقط اخطئوا في هاد الجوج هادو. يعني ليكزيرسيس راه صحيح، وكما قلنا سبحان الله راه جميع الناس كيخطئوا. دونك هنايا عندهم هاد لافوت هادي ماشي اشكال. دونك نجيو لهنايا، قلنا 13 ناقص 0 غادي تعطينا 13. مزيان، من بعد يعني ملي غادي نشوفوا هاد البلاصه هادي غادي نديرو 17 ناقص 2 غادي تعطينا 15، وعندنا 13 ناقص 8 غادي تعطينا 5. دونك كناخدو اصغر قيمه. من بعد دونك هنايا عندنا 5 ناقص 5 غادي تعطينا 0، وبما انهم هما راه كانوا خطئوا من قبل قلنا هنايا نورمالمون غادي تكون 6 على ما اظن، يعني إلا كانت 6. دونك 6 ناقص 3 غادي تعطينا هي 3. دونك الصغير هو 0 لأنه 5 ناقص 5 هو 0. إذا من بعد يعني ما كنحددوا لي دات او بلوتو او لي دات او بلوتار، من بعد كنبغيو نحددوا شنو هما لي طاش يعني كريتيك، يعني لا طاش كريتيك. دونك لا طاش كريتيك كيفاش كنعرفها؟ ملي كنجي لا طاش كريتيك يعني ممكن نبدا من الاول ولا نبدا من الاخر، مع بحال دونك كندير لا دات او بلوتو ناقص لا دات او بلوتار اللي عندي الا عندي فيها 0 راه هذه كتعتبر طاش كريتيك. درت لا دات او بلوتار ناقص لا دات او بلوتو ما عطاتنيش 0، عطاتني 1 ولا 2 ولا 3 او اي رقم، دونك هذيك ما كتعتبرش طاش كريتيك. دونك بحال هنايا دونك 24 ناقص 24 0، هنا 15 ناقص 15 دونك 0، عندي هنايا 13 ناقص 13 0، كذلك 13 ناقص 13 0، 5 ناقص 5 0، 0 ناقص 0 يعني 0. اما بالنسبه لهنايا لهادو فهما ما كيتعتبروش دي طاش كريتيك، لانهم 8 ناقص 3 ما غاديش تعطيني 0، 11 ناقص 4 وكذلك يعني هنايا 17 ناقص 16 يعني كتعطيني 1. دونك انايا كنجي وهنايا كنحدد الشومان كريتيك ديالي، يعني هو هذا. دونك الشومان كريتيك شنو كيعني ليا؟ يعني هادو هما لي طاش اللي كيتحكموا ليا في لا دوري ديال البروجي. يعني الا باغي انايا نقص في لا دوري ديال البروجي خاصني نخدم على لي طاش كريتيك، نشوف واش ممكن نقص لا دوري ديالهم وكيفاش. يعني البوسيبيليتي اللي كتكون انني نقص لا دوري ديال البروجي، يعني ممكن هاد لاطاش هادي الا كنا كنخدموا حنايا فقط بالنهار نزيدو نخدموا بالليل ملي نكونوا واصلين لاطاش اي او لاطاش اف مثلا او لاطاش جي، او لا ممكن نزيدو لي غوسورس. يعني عندنا كان مثلا في لاطاش اش خدامين فيها مثلا 25 شخص،
دونك حنايا بغينا نقصوا لا ديوري، نزيدوا الناس بلاصه ما نخدموا 25 نخدموا مثلا 40 واحد، وبهكا يعني باش نقصوا لا ديوري ديال اش، وبهكا غادي تاثر لينا على لا ديوري ديال البروجي كامل ينقص. وباش نتاكدوا يعني لا ديوري ديال البروجي شحال هي 24. دونك باش نتاكدوا بانه هذا هو الشمان كريتيك، الا درنا بالنسبه لهاد لي طاش كريتيك الا درنا 5 زائد 8 غادي تعطينا 13. 13 زائد 0 هي 13. 13 زائد 2 هي 15، و 15 زائد 9 هي 24. دونك هنايا يعني تاكدنا بانهم هادو هما لي طاش كريتيك. واحد الامر اللي هو جد مهم، واش البروجي ممكن يكون عندنا فيه مجموعه ديال لي شومان كريتيك، يعني ممكن نلقاو في البروجي عندنا 2 او لا 3 او لا، يعني على حسب 2 او لا 3 ديال لي شومان كريتيك، واش ممكن ولا لا؟ نعم ممكن تخدموا لي زيكزيرسيس وحدين اخرين وغادي يبان لكم بانكم كتلقاو مجموعه ديال لي شومان كريتيك، الاولاني والثاني والثالث. دونك يعني ماشي بالضروره يكون عندنا واحد الشمان كريتيك. تحت لا فيديو غادي نخلي لكم اللين بالنسبه للموقع ديالي المقاول.com، وبهكا ممكن انكم تشوفوا دي زيكزيرسيس وحدين اخرين وتخدموهم. وفي لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي نزيدو غادي نخدموا يعني اخر اكزرسيس بالنسبه لهاد لي دياغرام دو بيرت، بهكا يعني باش تضبطوهم مزيان. ومن بعد ان شاء الله غادي ندوزو وغادي نشوفوا مجموعه ديال يعني لي ميثود الاخرين اللي كنستعملوهم او اللي كنحتاجوهم في لا جيستيون دو بروجي، كما قلنا لا ميثود ا بي سي، لا ميثود دو باريتو، كاينه لا ميثود جوست تان. دونك مجموعه من لي ميثود اللي كنستعملوهم. ومازال لينا كذلك الغراف بوتونسيال طاش، يعني حتى هو كنحتاجوه، يعني حتى هو يعني بحال هكا كنحتاجو اننا نخدمو به، وغادي نشوفوا كيفاش يعني كنقادوه. دونك يعني كتشجع لينا خليو لينا لايك لا فيديو، والا كان عندكم اي سؤال ولا اي استفسار خليوه ليا في يعني في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله. وشكرا لكم وكنتمنى لكم كل التوفيق.